السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا أصدقائي، اليوم سنتحدث عن أهم لغات العالم. نعم، لغتنا العربية. سنتحدث عن تاريخها وجمالها وأهميتها. دعوكم معي لمعرفة المزيد. تاريخ اللغة العربية. يجزم الباحثون في تاريخ اللغة العربية بأن لا أحد يعرف شيئا عن تاريخ اللغة العربية أو عن طفولتها، لكن أقدم شيء معروف حولها يعود إلى القرن الخامس الميلادي، فقد كانت النصوص الأدبية في تلك الفترة تمثل اللغة العربية في عنفوان اكتمالها. ويرى كثير من الباحثون أن تاريخ اللغة العربية ينقسم إلى قسمين: لهجات بائدة وتتمثل بالثمودية والصوفية والليحانية، والقسم الآخر هو اللهجات الباقية، وأشهرها قريش وطيء وهذيل وثقيف وغيرها، وتعتبر لهجة قريش أفصح اللهجات على الإطلاق. عمر اللغة العربية الفصحى الحديثة أو الفصحى هي نسخة حديثة ومبسطة قليلا من اللغة العربية الفصحى، وهي تأتي من مقدمة عن اللغة العربية. مثل معظم اللغات، تطورت اللغة العربية وتغيرت على مر القرون. إنها لغة نشأت من شبه الجزيرة العربية، حيث كان يوجد الكثير من اللهجات المختلفة. مع ولادة الدين الإسلامي أصبحت اللغة العربية ثابتة في اللهجات التي كانت تستخدم في تدوين القرآن الكريم. حدث هذا قبل أقل من 1500 عام بقليل، وقد يقول البعض أن هذا هو عصر اللغة العربية. نشأة اللغة العربية. فإذا تم النظر في أي بحث عن اللغة العربية، سنجد اللغة العربية الحديثة هي لغة غير شائعة، لأنها تتميز بما يسمى ازدواج اللسان. هذا يعني أن اللغة العربية الحديثة هي في الحقيقة لغتان تقريبا: العربية الفصحى الحديثة والعامية العربية. تستخدم اللغة العربية الفصحى الحديثة في القراءة والكتابة والتحدث عالي المستوى، وهي تنحدر من اللغة الكلاسيكية للقرآن، وهي في نظر جميع العرب تقريبا العربية النقية. ومع ذلك فإن اللغة العربية الفصحى الحديثة هي لغة مكتسبة، إنها ليست اللغة الأم لأحد. في الواقع كل العرب يكبرون في تعلم اللغة الثانية أو العامية. جمال اللغة العربية. اللغة العربية لغة جميلة، تستمد جمالها من روعة حروفها المرسومة التي إن شاهدتها فكأنك تشهد لوحة صاغتها يد مبدعة أو فنان. وكما تستمد جمالها من روعة نطقها، وكأنها عندما تسمع تغريد البلابل والطيور. فعندما تكتب بالخط العربي فلا بد من لمسات فنية تزين أحرفها من زخارف أو نقوش وحركات تشكيلية تساعد على نطق الحروف والكلمات نطقا صحيحا. أهمية تعلم اللغة العربية. سوف يجعلك تعلم اللغة العربية متميزا، حيث يوجد عدد قليل جدا من الأشخاص من الغرب يتحدثون العربية. إن إتقان اللغة العربية سيجعلك تبدو ذكيا ومتطورا. ستكون قادرا على الاستفادة اقتصاديا. تكثر الموارد الطبيعية في الشرق الأوسط، وسيؤدي التحدث باللغة العربية إلى فتح العديد من الوظائف لك. وفي الخاتم نحب أن ننوه أن لغة الضاد هي لغة أثبتت وجودها على مر الزمان وعبر القرون والحضارات المختلفة، وذلك بسبب انفتاحها وتطورها المستمر. فيه مصدر الإلهام لعدد من الثقافات، هي إشعاع من الأشعة الملهمة لذويها لبناء المستقبل بشكل أكثر تفردا وتميزا. يجب علينا جميعا أن نسعى طول الوقت للحفاظ على اللغة العربية، لأنها لغة مقدسة عظيمة وهي مصدر فخر لنا. فعلينا أن نشجع المبادرات التي تدعم نشر اللغة العربية، ونعمل على توعية الأجيال القادمة بأهمية اللغة العربية.